مطلقين ست مرات، ريال مدريد خسران 5. الشتاء ترجعون صوبة. القوانين شنو؟ ايش اريد هاي؟ خلاص شو اريد؟ هاي هذول العمات اللي ما عندهن شفه سم. يقول لك البارحة سجاي قاعد ويا القاضي عبدون. قوانين تلتزمين به اهلا. ما تلتزمين هسه قومي. تكنتي تمسحي. شو اريد منك انا؟ انت خارسه خالة؟ انت سكمون بوم؟ طبقهم. هذا لا بالزبالة. صابي جبناه ربيناه. باعتني ملاك. ست مرات منطلقين، بعد واحدة صعدوا النهائي. قل لك بقينا بس احنا ماكو مواضيع عارفة اقول لك فيها. باع ملاك لا تختلطين بيها سم، لا تتقين وياه، لا تقعدين وياه، مشاكل يوم ورا من هيجي صار من ورا مهي على مهي صافي. لا تقعدين وياه، شوفينه بالديوانية زرقي بالنار وطلعكم.